بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاعلم أنه لا إله فاعلم أنه لا إله فاعلم أنه لا إله إلا الله إلا الله إلا الله واستغفر لذنبك واستغفر لذنبك واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات وللمؤمنين والمؤمنات وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم والله يعلم متقلبكم والله يعلم متقلبكم ومثواكم ومثواكم فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. ويقول الذين آمنوا ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى له
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم